سلام، كنتمنى كاملين تكونوا دوزين نهار ديالكم مزيان. كنتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة وداك الشيء. اليوم جيت باش نوريكم حوايج البرد اللي خديت من Fashion Nova. كما كتعرفوا، Fashion Nova كناخذ منها كل شهر و qualité ديال les produits ديالهم زوينين. اول حاجة اللي كانت عجباني بزاف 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 بزاف، شحال وانا باغا ناخذها، هو هاد ال talon. عرفتوا راه ما يمكنش شحال زوين، واعر هاد ال talon، واعر. شوفوا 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 لي la couleur وكل شيء. اختي، ما تركزوش مع الصداع اللي برا، ركزوا معايا انا. so cute. عرفتوا كيفاش غيجي في التصاور؟ يا سلام. بالنسبة la pointure، خديتو 7. بقيت كناخذ 6.5 حيتاش 6.5 ولات كتجيني شوية صغيره، هي اللي وليت كناخذ. شوفوا لي ال talon شحال زوين، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش، حمقني بزاف و I'm so excited باش نلبسو. قولوا لي كيفاش جاكم. انا حمقني، انا صطاني بزاف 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 بزاف. وبالنسبة للحوايج، غنبدا لكم باول حاجه، هو هاد البيجامه هادي. déjà عندي بحالها ولكن ماشي في نفس اللون، وبما ان هاد اللون هذا هو اللي داخل في البرد، قلت علاش لا ما ناخذهاش في البيجامه. المهم كيعجبني فاش كنمشي للحمام ولا كندوش ولا شي حاجه، كيعجبني نلبس شي حاجة بحال هكا silky من الحرير وداكشي، كنحس بالانوثه ديالي وداكشي. تكون بنات غيفهموني، غيفهموا هاد الاحساس، الدراري ما يفهموش هاد الاحساس هذا. المهم خديتها في هاد la couleur. شوفوا لي اختي على اللون شحال زوين. بالنسبة للاخرى اللي عندي، كنت خديتها في ال M ولكن كتجيني شوية مزيره. خديت هادي في ال L باش يلا تجيني بحال هكا طايحة المهم ما تكونش مزيره عليا. دابا شوية غنوريكم كيفاش كتجي في اللبسه ديالها. الثوب ديالها رطب بزاف ديال الحرير، فيه هنايا هاد الجيب وكتجي مع السروال. voilà السروال ديالها كيفاش كيجي حتى هوايا. I'm excited باش اني نلبسها اختي يو يو. خديت حتى هاد ال top اللي كيجي بحال هكا. déjà كان عندي واحد بحالو ولكن لبستو مع واحد الجاكيطه، وديك الجاكيطه طلقات ليا في هاد سميتو، بحال ديك الجاكيطه بحال من الصوف وطلق فيه وما بقاش زوين، مابقيتش نقدر زعما نعاود نلبسو. كيبقى فيه داك عرفتوا دوك الحبيبات، ما عرفتش كيفاش كيتحيدوا، ولكن خديت هذا في بلاصتو. المهم راه بحالو ولكن ماشي في نفس الثوب. هذا الثوب ديالو شوية مزير، كيجي في noir بحال هكا، اليدين ديالو كيجيو حتى هما بحال هكا. I guess هذا غادي يجيني شوية صغير حيتاش مزير بزاف. خديتو في ال S، ما عرفتش علاش خديتو في ال S، الله اعلم الله اعلم. انا غادي نشوف، الا جاني مزير بزاف راه ما غنصوروش لكم، الا جاني هو هذاك راه غنحطو لكم مور هاد اللقطة هادي. عرفتوا شحال وانا باغا ناخذ هاد السميطات هادو، ولكن المهم غنرجعوا للسمطه من بعد. عندنا هاد la robe اللي كتجي بحال هكا طويلة بالنسبة لليدين، والطول ديالها حتى هوايا من التحت كتجي طويلة، كيجي فيها هاد les détails بحال هكا من التحت. ملي غادي نلبسها عاد يبان لكم الشكل ديالها كيفاش كتجي والطول وكل شيء. وبالنسبة لهاد الكسوة هادي كتجي مع هاد السمطه هادي. المهم بنات التسعينات غيعقلوا على هاد السمطه هادي، كانت déjà trend. داكشي كاع اللي كان قبل دابا كنرجعوا ليه كيولي trendy. قالت لي ماما راه هادشي راه لبستو شحال هادي. المهم الكسوة كتجي بحال هكا وكتجي معها هاد السمطه هادي. بالنسبة la taille خديت ال M كالعادة. كتجي فيها هاد السلسلة بحال هكا كتحل وكتسد، وكتجي شوية لاصقه، كتجي شوية شيك وداكشي dramatique وداكشي. المهم غتفهموا ال vibe اللي غنلبسها وداكشي. and يلا نوريكم كيفاش كتجي. اللون اللي خارج في هاد الوقيته هادي ديال البرد، اللي trendy في هاد الوقيته هادي ديال البرد، هو هذا. انا راكم عارفيني، اي حاجة trendy كيكون خاصني ناخذها ونجري دغيا ناخذها ونصورها لكم. donc هذه هي la couleur اللي خديت هاد الجاكيطه هادي. بالنسبة لهادي خديتها في ال large. علاش؟ حيت شي اصلا كتجي صغيرة. انا ما كرهتش كنت خديتها في ال X large باش يلاه تجيني شوية هي هذيك. المهم هذه راه كتجي قصيرة بزاف. حاولت انني نقلب على بحال هذا اللون هذا في Fashion Nova ولكن ما لقيتش، لقيت غير هذه، وهذه كتجي معاها واحد الصايه. حتى كنت كنقلب وكنحل انا في سميتو وتقول لي ماما شنو هي هذه. خديتها في ال large، كان خاصني ناخذها في ال X large حيت عرفتها غتجي قصيرة، كتجي قصيرة في اللبسه ديالها وصافي. يلاه باش نوريكم كيفاش كتجي هاد الجاكيطه هادي. خديت هاد trouser ولا السروال، عجبني مشحال هادي. شوفوا ال style ديالو كيفاش كيجي. خديتو في gris حيت اصلا ما عنديش سروال في gris. كيفاش انا ما عنديش سروال في gris؟ عندي في الابيض والكحل وفي الالوان كاملين وما عنديش سروال في gris. ما يمكنش، قلت ما يمكنش، خصوصا في هاد الوقيته هادي ديال البرد خاصني ضروري سروال gris. donc كيجي فحال هكا، فيه هاد les détails هنايا، كتجي فيه هاد اللعيبة هادي هابطة فيها صديفه. وبالنسبة لتحت ديالو كيجي عريض، الثوب زوين ما كيبينش. راكم عارفين ال gris بعض المرات كيكون كيبين. الحاجة اللي ما عجبتنيش هو انه ما فيهش جياب. علاش؟ سبب ما عرفناش السبب علاش ما كيديروش جياب في السراول وفي الجينات. علاش عباد الله ما كديروش الجياب؟ فيه هنايا هاد السلسلة هادي كتسد وكتحل. la taille خديت ال M. السروال كيجي بحال هكا، يلا نوريكم كيفاش كيجي في اللبسه. خديت هاد ال shapewear، هذا ما غنوريش لكم في اللبسه، غنوريكم غير هنايا كيفاش كيجي. qualité زوينة بزاف. هذا كنبغي نلبسوه مع الكساوي، حيتاش راكم عارفين ماشي اي كسوه كتلبسوها كتبين لكم ال shape ديالكم مزيان. داكشي علاش خديت هذا اللي كيجمع وكي مهم راكم عارفين، صافي فهمتوني خوتاتي. خديت هاد l'ensemble هذا اللي حتى هو خارج trendy، هذا déjà لبسو وعجبني بزاف، خصوصا في هاد الوقيته هادي اللي داخل فيها البرد. كيجي فحال هكا بحال دوك السراول ديال البيجامه، ولكن هادو تقدروا تخرجوا بهم عادي. المهم هادو هما اللي خارجين دابا. والفوق ديالو كيجي على شكل قميجه اللي كتجي هكا، نفس الثوب نفس كلشي، غير هي كتجي شوية قصيرة voilà كما كتشوفوا. وفيها هنايا واحد الجيب. خديتهم في ال taille M كما قلت لكم، راه déjà لبستهم وعجبوني بزاف. بالنسبة للثوب شوية سخون، واخا باقا الشمس دابا لبسو ومت بالصهد. خديت هاد l'ensemble، كاين هاد l'ensemble هذا غادي نلبسو مع قميجه، دايرة زعما اللبسه في بالي انه غادي يجيو مع قميجه. donc l'ensemble كيجي بحال هكا، corset كتجي بحال هكا فيها سلسلة. وبالنسبة للسروال كيجي بحال هكا، فيه هنايا السميطات هادو اللي كيتحزموا، ملي غيتلبس عاد يبان لكم مزيان. فيه الجياب لحسن الحظ، فيه الجياب. ولتحت كيجي عريض، المهم كيجي عريض بزاف في اللبسه ديالو. خديته في انا taille M، معرفتش علاش هذا جاني عريض بزاف، اللي خديته في ال M. اصلا انا كان خاصني سروال كحل، هذاك السروال اللي عندي صغر عليا ما نبقاش عاوتاني نلبس. قلت علاش لا ناخذ هذا السروال هذا وهاد ال corset نلبسهم كلبسه كما بغيت، وهاد السروال هذا نقدر نبقى نعاود نلبسو من بعد. voilà عجبوني بزاف صراحة. ديت واحد السبرديله اللي صراحة ما عرفتش واش ال style ديالها مزيان ولا لا، ولكن مهم كتبان بحال هكا. انا حيت عندي بزاف ديال السبرديلات من هادو، انا كيعجبني السبرديله تكون بيضة، كيعجبني يكونوا بيضين، ملي كنلبسهم بزاف ما كيبقاش فيهم نفس اللون، واخا كيتصبنوا ما كيبقاش نفس اللون بحال هكا بيض بحال جديد. داكشي علاش كتلقاوني كناخذ بزاف من هادو. voilà انا خديتها في 7 هي اللي كناخذ ديما. donc كتجي في هاد la couleur، كتجي في الابيض وفيها ال gris، فيها جوج الوان، جوج زعما الانواع ال gris، فيها هاد ال gris هذا وهاد ال gris هنايا السيوره وداكشي، فيها شكيل كيجي بحال هكا. اخر ensemble عندي هاد la commande هادي هي هادي، ما عرفتش علاش خديتها في ال large. عرفتو السروال كيفاش جاني كبير بزاف. شوفوا جاني السروال كبير بزاف، وبالنسبة للفوق ديالو كيجي على شكل قبيه. شوفوا السروال هذا ما عرفتش واش غنقصو ولا غادي ناخذ نكوموندي واحد اخر بحالو، حيت عجباتني هاد l'ensemble. المهم غنشوف الحل. انا ملي غنلبس غيبان لكم السروال كيفاش كيجي في اللبسه. عرفتوا راه جاني كبير بزاف. donc بالنسبة للقبيه ديالو كتجي بحال هكا، وكتجي شوية قصيرة من هنايا، فيها السلسله. بالنسبة la taille، ما عرفتش علاش خديت ال L، ما عرفتش. بعد المرات كنبقى نخربق في les tailles وناخذ، ما عرفتش. اخر حاجة اللي عجباني حتى هي بزاف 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 بزاف، donc كتكونوا غاديين كتسكروليو في انستغرام ولا في فيسبوك ولا شي حاجه، وكيطلعوا لكم بحال واحد ال sac كتقدروا تفرشوه بحال هكا وتدخلوا في الداخل ديالو الحوايج، عاد تقدروا تسدوه. المهم هذاك ال sac بحال دوك السيكان بحال هذا كيتحل كامل. غادي نحاول نحلو نوريكم علاش كندوي. بالنسبة لهاد ال sac هذا تقدروا تحلوه كامل وتدخلوا الحوايج لداخل، وتقدروا تعاودوا تسدوه بحال هكا وكيجي هكا. دابا حليته الجمع تسدو وصافي، كيبقى على هذا الشكل هذا. انا عجبني بزاف، كتجي مع هاد ال pochette اللي كتجي كبيرة حتى هي. قلت لكم ال link ديال هاد ال sac هذا، انا عجبني بزاف. هذا غنخليه غير للسفر، ما زعما نحاول اني نتكيس عليه، حيت انا اي حاجة كناخذها جديدة كنتهلا فيها. المهم هذا هو ال sac، عجبني. غنخلي لكم ال link ديالو في صندوق الوصف. هذا الفيديو، نشوفكم فيديو جديد. ما تنساوش ديروا subscribe، تفعل الجرس باش يطلع لكم اي فيديو جديد. و bye bye، love you guys.